نفسي اصلي الفجر معاك يا حاج. رد عليا يابا، رد عليا. سامحني يابا، سامحني يا حاج، سامحني يابا. ابويا مات وخدني الحنين، ورجعت العمر لزمان سنين، للي عدى من عمرنا واللي مكتوب على الجبين وكأنه لسه من يومين. وافتكرت ايام زمان لو صدفة كانت تجمعنا مرة، كنت احس بالحنان اللي ضاع مننا ومن غيره الحياة بقت مرة. والامان والسند ما حسيتهمش من بعده، خلصوا واتمسحوا من الدنيا، والايد الوحيدة اللي كانت ساندة كانت ايده، ومكانه محدش قدر يملاه. ولقيتني بجري رايح للحده، اقول له وحشني يا ما قصرت سامحني، وانحنيت ابكي وابوس حيطان خده. في كل لحظة وانا بعيد عنه ضاعت مني، كان على قيد الحياة وكان عايش، وما جاش في بالي اكون جنبه وانا شاب وعقلي كان طايش. وفاكر هشبع طول العمر من وده، وفاكر هشبع طول العمر من وده. وانا دلوقتي بتندم وامنيتي لو اشوفك تاني لو مرة. حسيت بفراقك قوي دلوقتي، قاسي قوي وساب القلب فيه جمرة. ولما كنت ادخل عليه واحظة بدقيقة اكونها معاه، كان بيسأل حالي ايه وعامله ايه معايا الحياة. كنت اقول له الحال تمام، كان بيحكي عن شبابه وكان بيسرقنا الكلام، وما كنتش اخرج ولا خط بابه الا ما يكون عاوز ينام. وهلم جرة نصايحه تكتر وسط الكلام، لا عمره عاب في زمانه مرة ولا عمره كان ساخط عليه. كان راضي بالمقسوم وحامد، ولا اشتكى ولا قال مرة ليه. وكان يقول مفيش حد واخد من الحياة غير طوق نجاه. وكان يقول مفيش حد واخد من الحياة غير طوق نجاه، يعدي بيه لبر الأمان ويعمل حساب لربنا واليوم لواه.